لعبة ذا توينز هي واحدة من أخطر الألعاب اللي عملها ديفيلوبر لما فيها من غموض وأحداث مؤلمة تتمحور حول الشخصيتين بوب وباك، وهي دمج احترافي بين اللعبتين جراني شابتر 2 وأيز هورور جيم. وعشان كده قررت أتكلم عن اللعبة دي بناء على طلب أحد المتابعين. فقبل ما نبدأ ما تنساش تحط لايك عشان نستمر، ويلا تعالوا للنهاية. بتبدأ اللعبة برسالة موجهة لينا من القانون، واللي بيقول فيها انه محتاج مساعدتنا في استعادة القطع الأثرية وإعادتها للمتحف من السجن القديم اللي بيعيش فيه بوب وباك. وفي المقابل هتجاوز عن كل الجرائم اللي عملناها، لأن الشخص اللي بنلعب بيه هو لص بارع زيهم، وبيتضح ذلك من خلال الكتب اللي قدامنا على الطاولة، ويتضح من عناوينها إنها كتب لإرشاد اللصوص كدليل لهم. كمان الأداة الحديدية دي واللصوص بتستخدمها كتير في اقتحام الأماكن، ولما ندخل المكان بنلاحظ فيه أشياء مهمة زي الصور اللي على الجدران واللي هي مفتاح اللغز كله. خلينا نحللها بدقة. أولا لو بصينا على الألوان في الصور هنلاقي إنها بالأبيض والأسود، والمكان اللي هي موجودة فيه هو سجن بيعيش فيه التوأمين. ولو على فرض إن السجن والمكان ده في دولة السويد وهي بلد مطور اللعبة، فالنوع ده من الصور بدأ يظهر في العنابر والسجون عندهم في القرن ال19، تحديدا في الفترة ما بين 1860 إلى 1880. فأول حاجة بنفهمها من الصور هي إننا في القرن ال19. مش بس الصور اللي بتأكد الكلام ده، بل الرسالة الورقية اللي شفناها في البداية واللي تعتبر زي الجواب، والجوابات كانت بتستعمل كتير زمان، والمصباح المكتبي اللي بنشوفه. كمان موسيقى اللعبة اللي بتشبه موسيقى الأفلام القديمة. ثانيا لو بصينا على الصور تحديدا صورة بوب وباك هنقدر نفهم الحالة النفسية لكل مجرم فيهم. فشخصية باك هي شخصية ماكرة بتتصف بالتفكير الدقيق وحساب كل خطوة، مما يجعل شخصية باك شخصية جادة وقاسية والسيطرة على الأمر في حالات الطوارئ. فكانت فترة السجن بتاعته فترة مسالمة خالية من العنف الجسدي من قبل الشرطة، على عكس أخوه بوب فكانت شخصية غبية ومتعجرفة وغير مطيعة للأوامر العسكرية. فكانت الشرطة بتعذبه بطبع وسم السجن على مناطق حساسة في جسده، ويتضح ذلك من وضعية بوب في الصورة، وكمان الشواية الموجودة في الحديقة. كمان لأن بوب سرواله متساقط، بالإضافة لأنه في أحد النهايات السيئة بنجد إن احنا موضوعين في نفس مكان بوب. باك بيكون واقف على الشواية وكأنه بيسخن فحم، ولكن بوب في نفس اللحظة بيضربنا على راسنا ضربة مميتة ترحمنا من العذاب اللي هو كان بيتعرض له كنوع من المساعدة لنا. واللي يثبت الكلام ده لو لاحظت ان بوب لما يجي يمسكنا مش بيضربنا على طول، وانما بيكون مشفق علينا في الاول، بعدها بيضربنا مرة واحدة، على عكس اخوه باك فهو بيضربنا على طول بدون ما يفكر، مما يؤكد ان بوب مريض نفسيا بسبب التعذيب اللي شافه من السجن ومن اللي بيشوفه من اخوه باك. فبنلاحظ انه في نهاية كل جيم بيقوم باك بتعذيبه بالعنف الجسدي عشان يستغل مرض اخوه لمصلحته، فبيكون بوب مضطر على فعل كل شيء. ونستنتج من ده كله ان اللعبة تجربة عشوائية او فكرة عابرة قرر ديفيلوبر انه يخليها لعبة. فبعض الاشياء في اللعبة مش واضحة زي قصة التوأمين او علاقتهم المباشرة بجراني، فمش معروف اذا كان ليهم علاقة بجراني او لأ، وغيرها من الاشياء، ولكنها فكرة عبقرية كانت بحاجة الى تكملة. وبكده وصلنا لنهاية المقطع. لو وصلت لهنا ادعمنا بلايك واشتراك، واكتبوا لي افكاركم في التعليقات عشان نتعرف مع بعض على كل جديد. سلام.